السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهاردة هنعمل كفتة الحاتي زي ما بتجيبوها من بره بالظبط، ويمكن طعمها احلى وتكفى بس انك انت هتعمليها بايدك. يلا بينا نبدأ على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. معايا كيلو لحمة مفرومة، جيبها من عند الجزار، يعني تجيبها حمرا يا اما تخليه يفرم لك عليها كيلو، يفرم لك عليه ربع كيلو دهون من الدوشه بقى من اي حته، يا اما تجيبيها حمرا وتاخدي منه ربع كيلو دوشه وتفرميها على الكبه. لو ما عندكيش كبه خليه يفرمها لك هو. ومعايا بصلتين مبشورين ناعم، حطيتهم كده في المصفى عشان هنصفيهم مع بعض دلوقتي. والتوابل بقى بسيطه خالص. معايا معلقه فلفل اسمر، ومعلقه ملح صغيره، ومعلقه بشره جوز الطيبه كده ربع معلقه، ونص معلقه صغيره سكر. بس هي دي التوابل. ومعايا 100 جرام دهون، انا ضربته كده في الكبه، نعمته خالص اهو عشان اللحمه بتاعتي حمرا. هنصفي البصل اهو اللي احنا بشرناه ناعم من الميه، اي ميه خالص، تدوس عليه لغايه ما يتصفى خالص معاكي. بسم الله الرحمن الرحيم. اهو بصفي البصل، صفيه خالص بالشكل ده، ما تخليش فيه ولا نقطه ميه. ماشي. وحطيت اهوت ال 100 جرام دهون على الكيلو اللحمه. لو انت ما عندكيش الدهون خلي الجزار يفرم لك على الربع كيلو الكيلو اللحمه ده، يفرم لك ربع كيلو دهون من الدوشه. او انت عندك لحمه حمرا زي عندي كده، اي دهون عندك حطيها. هو 100 جرام بس، حبه صغيرين يعني كده، علشان خاطر ايه بس، هي ديت اللي بتخليها طريه ما تنشفش منك في الفرن وانت بتعمليها. ومعايا ربع كوبايه برغل، غسلتها بس ما نقعتهاش، مغسوله، وربع كوبايه. فضيهم بردك على اللحمه اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. مغسوله بس مش منقوعه. وحط لها ربع معلقه شطه، ده اختياري، اللي عايز يحطها مش عايز بلاش. ومعلقه صغيره من البيكنج باودر عشان ما تكشش معاكي وانتي بتعمليها. اهو التوابل، هقول لكم تاني التوابل. معلقه كبيره فلفل اسمر، معلقه الا ربع ملح، ونص معلقه صغيره سكر، ونص معلقه صغيره شطه، وربع معلقه جوز الطيبه، ومعلقه بيكنج باودر. فضيهم برضه كلهم على بعضهم. بسم الله الرحمن الرحيم. والبصلتين المتوسطين وهما بشرتهم ناعم وبالمبشره، او لو ضربتهم في الكبه ضربهم ناعم قوي، وعصرتهم خالص من الميه بتاعتهم، وافضيهم بردك عليهم اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. انا مرضتش احطهم في الكبه عشان قلت اللي ما عندوش كبه هعجنه بقى بايدي. تعجنيهم بقى حلو، اعجني اكنك بتعجني عجينه لغايه ما ايه تتعجن معاكي عجنه حلوه، عشان ما تفكش معاكي وانت بتحطيها على السيخ. اهو هعجن اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. اهي بعد ما عجنتها كويس هنصبحها، بس بعد ما ترتاح شويه، لازم ترتاح شويه بعدين نصبحها. ومعايا ميه البصل اهي، ميه البصل اللي احنا صفيناها، ونحط عليها معلقه زيت واحده بس عشان هنصبع بيها. هنصبحها على السياخ اللي هي بتاعت الشيش داود. لازم نبلها في ميه شويه علشان خاطر ايه ما تعملش في الفرن، ما تتحرقش وما تبقاش ليها ريحه. اهو على 3 اهم، على 3 بالشكل ده.
واحدة تانية اهي، صبعهم بالشكل ده. واحدة تانية، استنى. ما بتقعش من على السيخ ولا حاجة، ومتماسكة عشان احنا عاملينها حلو. عاملينها حلو بالشكل ده. اهي بصوا مش بتقع من على السيخ خالص. وبرضك لو انتوا معندكوش السياخ اللي هي بتاعت الشيش طاووق، ممكن تحطوا على السيخ ده كده وتشيلوها اهي، تحطها في الصينيه. واحده تانية اهي، على معلقه على اي حاجه كده رفيعه عندك وتصبعي عليها وخلاص. اهي واشيلها واحطها في الصينيه. هكمل بقى وبعدين ارجع لكم. بصوا اللي انا عاملاها على البتاع، بس مش بتقع خالص، ما بتقعش ومتماسكه عشان احنا عجنينها حلو. هنكمل بقى وبعدين نرجع. وهي بعد ما خلصت صبعناها كلها اهو، اللي من غير البتاع الشيش طاووق صبعناها على السيخ. وهي الكفته بعد ما خلصت اهي استوت وجميله اهي، وطريه برضك اهي. بصوا حلوه وطعمها حلو، تعملوها وجربوها بالطريقه دي. السلام عليكم، اسيبكم في رعايه الله.